السلام يا تعالي الزينة اخوتي. صفقت الصباح بكري طليت اخوتي من الشرايجم، بانت لك اخوتي الظلمة، الشي ما يشوف شي. يلاه يا اخوتي المدن ساري يقول الله اكبر. تعالي يا جويميله مع المدن، يا صلي اختي صالتك وصدي اختي جيت الكوزينة. هكا كان سديت اختي شرايجمي، البرد جاي داخل قفقافه، يا تحسي بالقبقابه. قلت لها هاد البرد اش خاصو يا الحبيبة، تعالي نوريك اش خاصو. دخلت الكوزينة لقيت اخوتي نقية كتشعل، تبرق تبرق يا الحبيبة ديالي. قالت لي تعالي تعالي اخوتي تعالي ديري لك اخوتي باش تفاي هاد البرد. قلت لها واخا. ايوا اختي زلافه فينو، جوج زلايف فورص. اش غندير يا خوتي مع هاد البرد؟ ها فكيري يا جميلة وفكيري. ايوا تبارك الله مع الزليفات مع مرشم زدت واحد شوية، درت معلقه صغيرة ديال خميره الخبز، ودرت شوية الملح، واحد معلقه صغيرة ديال السكر، وجبت اختي المساخن. اوه يا الحبيبة وجبت المساخن، درت 3 المعالق صغار ديال المساخن. قالت لي ميمتي الله يا بنتي الله سخنتيني بلا وقت، ولكن بالحق اش غنقول لك، عاكنا من الوالد داخ في بلاصتو. جميلة تي اش درتي؟ قلت لي كول الوالد كول كول واستمتع ليك مع راسك. عجنت اختي عجينتي، عا حوركت عليها عا شوية عا هك عا هك وهك. ايوا خليتها خوتي ترتاحت، ودرت عليها زويته من الفوق وخليتها ترتاح لان راحتها في دلكتها. ايوا هكا يا تبارك الله. عندي التعابير في محلها. اي قلت لك اخوتي كثرتي الكلام، يا شي قال لك كثرتي الكلام، وشي قال لك والله العظيم راه علي فيا ما عندي ما ندير ليكم. واش غنقول لكم، اللي فيه شي حاجة فيه شي حاجة، ما عندنا ما نديرو. دلكنا خوتي العجينة الدلكه الاولى، ودلكنا هاد الدلكه الثانية، هاك امك هاك باباك. الثالثة جيت اختي حطيتها فوق ال plat ديال العمل ديالي. ايوا صرت اختي نقجو نحط، خرجتهم 4 المسيمنات ايام قادين مكايورين على مزويناتهم. هاكاك غنديرهم سيمنات غيجيو على مزويناتهم. الملوي يا حبيبه الملوي. ايوا شدينا خوتي دوك الكريات قاديناهم على حقهم وطريقهم. جبت اختي الخلطة اللي غنسمن بها اختي هاد المسيمنات. انا راه ما كنكثرش، راه درت ديك الزليقفه صغيرة خوتي، ماشي الزليقفه الكبيرة، الزليقفه صغيرة كتعطيني 4 الكريات ديال المسمن الملوي وكبيرين على مزيناتهم. درت 4 المعالق بالنسبة للتخليطه، 4 المعالق ديال الدقيق الابيض، وضفنا يا الحبيبة ديالي خمارة ديال الحلوى، هاو حايده خمارة الحلوى صافي. وهاد الخلطة هادي غنبداو نضيفوا عليها الزيت غير بشوية بشوية، ماشي نضيفي ليا الزيت في مرة واحدة، لا ضيفي ليا الزيت دفعه دفعه حتى كنحصلوا فحال الشكل ديال الكريمة، فحال اللي مذوبه اصل الزبدة. تفاهمنا صافي الحبيبة ديالي. ايوا نضيفوا الزويته بشوية علينا، نضيفوا الزويته بشوية علينا ونخلطوا بالملعقه فحال هكا تنحصلوا على واحد الكريمة. هادي غتشوفي القوام ديالها كي داير. شتي ما نكبوش الزويته كثيرة، لا نبقاو نضيفوا في الزويته غير بشوية بشوية فحال هكا. برافو عليكم، مع ديما يتسالك الحبيبة ديالي اللي كتصنتي وكتبعي الوصفات، اللي كديري الوصفة على حقها وطريقه، اللي تبارك الله كتبعي اخوتي الوصفة من الفها الى يائها. تبارك الله وصل عن بيعلك. اي غتقولي لك اخوتي راكي كترتي معايا الكلام في الكلام. ايوا خاصك اختي باش تنوضي من بلاصتك وتحركي وديري اخوتي شي وصفه مع بحال هادي، وعمري لي اختي بريري تاعتي وحطي يا الحبيبة ديالي بالصحة والراحة في مصلحتك الحبيبة، مصلحتك الحبيبة باش تنوضي اختي من بلاصتك. صافي الخلطة واجدة، شتي القوام ديالها كي داير ما عندي ما يتسالك. سمشيت اختي جات الكره الاولى هاكي وسمنا، وصرت اختي سمني عا بالزيت هاكا، سمنيها مزيان حتى يبان لينا ال plat ديال العمل ديالنا فوق من هاد العجين هذا. دبيت على ولكن راه جاو زينين مع دوك المسيخنات، يا وما بقاش بان لي البرد، وكانوا رجليا فيهم القفقافه. ومني فقت الصباح وانا نقول للوالده صباح الخير الوالدة، قالت لي مالكي؟ قلت لها سكتي سكتي الوالدة راه جاني البرد الوالدة. وقالت لي سري سري، قلت لها ويلي الوالدة تي انا رقدت وتكملت اخوتي في بلاصتي، وشحال قدي شحال تي خاصني نوض اخوتي نتحرك باش اخوتي البرد يلا يطير. هكا كان تحركت درت هاد المسيمنات يا ويلي بعد البرد هرب ما بقاش البرد، ما عرفتوش. قلت انايا محالش كان فيا البرد كاع. ايوا دهنا اخوتي بهذيك الخلطة، زدنا واحد شوية ديال الزبيده، واحد شوية ما تكثريش الزبيده حيت ديك الخلطة قايمة بالمفعول. عاد ديك الزبيده غتزيدها واحد الخفة. رشينا شوية الفينو وجمعنا اختي العجين ديالنا، هانتوما غتشوفوا فحال هكا. بحال هكا صافي. ولوي اللي هي تكون متيسعه مع بعضياتها باش كيجي الملوي خفيف بحال هكا صافي. وحطيه على جنيب حتى تسمني دوك الكرات الاخرين كاملين، وعاده غادي نوقفوه صافي. برافو عليك. شدينا اختي الكره الاولى اللي حنا سمناها ودرناها لويناها، هي اللي غادي نديروها غنوقفوها فحال هكا صافي. تبعنا الكرة الثانية والكرة الثالثة والكرة الرابعة صافي. بديت نطيب المسيمنة الأولى راه سارة طيب، قلت هاري نشارك معكم هاد المسيمنة الثانية. عرفتي قرصيها كتقرص على حقها وطريقة، وضروري ترشي ليا واحد شوية الفينو مني تكوني تسمني في مني تكوني سمنتيها في الاول ودهنتيها لي اختي بهذيك الخلطة، ودهنتيها لي بواحد شوية ديال الزبيده واحد شوية، ايوا عاد رشي لي اختي بالفينو عاد طويها باش تجي ديك الطيات كيجيو فروكين مع بعضياتهم صافي. غادي نديو اختي المقله هاكا حنا سمناها المقله خوتي، نهزوها بشوية بشوية علينا. كنتي خايفة اختي ما كتحكميش اختي في العجين، ديري papier cuisson باش العجين ديالك تجيك مقاده وتجيك الملويه دايرة صافي. دزت بحال هكا وصرت القليبي ما قليبي وشقليبي ما شقليبي بحال هكا الحبيبة ديالي. الرش بزويته هكاك وندور. ضروري المسمن اللي بغيتي يجيك زين ويجيك مواتي ويجيك على مزيناتو هي تدوريه هكاك. وزويته عشويه ديال زويته ما تكتريش، عشويه زويته ودوري دوري. وعرفتي ريحه المساخن فين عاطيه يا الحبيبة وفين عاطيه، عرفتي الدار ولا تكوخ واحد الريحة ما شهيتك فيها، هاي واحد الريحة راه هذا هو وقته الحبيبة ديالي. شي هذا المسمن هذا هو وقته، نوضي ديري ودهني اختي بزويته، وراه عرفتي كيجي يا سلام يا سلام. كنتي اختي باركه في بلاصتك وطلع لك هذا الفيديو، عنوضي اختي بلا هواك ديري هذا القياس هذا يخرج لك واخا على جوج مسيمنات ولا ثلاثة المسيمنات ولا اربعة المسيمنات، لا لا غلي على مسكين. ايوا صوبي ما اختي وعمري عليهم كويس تاعتاي وكولي ما اختي بالصحة والراحة، وتكمدي لك في مانطا مع تبارك الله الشتاء الله فرحانين بيها والله يعطيها لينا على قد النفع يا ربي امين. والله الا فرحانين بهذا الجو، راه يليق هذا الجو يليق يا اختي هاد المويكله ياك. انا كنتحدث معاك انت ما كتعرفيش تحدثي، ما عرفتكش انا راه كنبغي نتحدث معاك وكنبغي نشارك معاك اختي. هكايا حتيتو مغزل، راه قالك حتيتو مغزل، غنبقاو عباركين نشوف فيا ونشوف فيك طاجين الحوت، لا نتحدثوا ضروري الحتيت. ايوا هانتي بقينا دوري، شوفي مني كدوري اش كي كتجي محيمره كاملة وتجي خويتي مقاده لا في تحميرتها ولا في كلشي، ودوري ودوري هاكا الزينة ديالي صافي. المسمنه علين دورنا ما دورنا وطيبنا خوتي المسمنه. سري لي خطيك متبعاني وقال لي خوتي الكومونتيرات الزوينين والله يطول في عمرك. وانت راتي كتشوفي فيك انا راه كنشوفك بالقلب ديالي وكنشوفك اخوتي من الخالص. الدعوات ديالي اللي كنتمناها توصل لك لانك تستاهلي، لانك فنه وغزاله، وديما شوفي راسك زوينة، وديما مني تحطي الحاجة حسي براسك راتي حسن من كلشي وتي الفنه والفنون. يلا تعالي نشارك معاك اختي المسمن. ها لا هو خويتي غيدير فيك العزيمة وغتنوضي. شوفي تبارك الله كيف فروك، خلي هاد المسمنه، خلي تعالي نشارك معاك الاخرى. ها هي تبارك الله اش غنقول لك، يلا خبيطي وخبيطي هاكاك يا الحبيبة وهاكاك تبارك الله وصلى بها يا خوتي. ما شهيتك شوف فيد وش فيد وش علم زويناتو يا ما شهيتك يا الزينة، يا كلت من الاولى والثانية يا تي راه اش غنقول لك عجبني. انا عزيز عليك خوتي المساخن، كنفكر بغيت نديرو في خبيز وكنفكر حسكتي نهار اللي نفكر نديرو في خبيز نشاركو معاك. كيجي تا هو شهوة منو كثير الخبز تاع الدرق ومعاه النافع يا الحبيبة وهي الحبيبة ما شهيتك فيهم يا الحبيبة. يا جنة الزيت رحنا شرينا البيجامه هاد الايامات وغنقول لك رحنا برعين في زيت العود، قال لك خذي زيت العود على اللي بغيتي. مرة اخرى نشوف لي تاني شي بانطوفه ولا نشوف لي شي حاجة اخرى وغنجيب لي عرويحه، هاو غادي يعطيني البيدو كامل. صافي اتفقنا. دهنت اختي بزويته وحكيت على اختي شوية الزعتر. ايوا تبارك الله كي جيتك الفنه، ايوا راتي لي فنه. عنوضي اختي من بلاصتك وصوبي عمري على اخوتي واحد الكويس تاع اتاي ها يكون مكيشكش وعدو رزتو وكوليها الحبيبة ديالي بالصحة والراحة. كنتمنى ان الوصفة تعجبك وتجربيها وما دريش مني قلة صواب، حيت كنبغي ندوي معاك ونتحدث معاك ونشارك معاك القليل والكثير. وشكرا لك بزاف.